Salam alaikum. Alors, on suit la résolution de l'exercice 4. دابا نشوفو إن شاء الله le corrigé ديال S2. Donc, on résout toujours le système graphiquement. ماشي par la méthode de substitution, ماشي par la méthode de la combinaison linéaire. Donc, S2 عندنا هي x moins 2y égale à moins 8, 3x plus 10y égale à 0. C'est-à-dire quoi؟ ديما تنحاول نعزل y بوحدو. Donc, toujours il faut déterminer y. دونك شنو عندنا هنايا؟ عندنا موان دو زيكغيك تتبقى بلاصتها، إكس ترجع لها تولي موان إكس موان تتبقى بلاصتها، دو زيكغيك هنايا تخوا إكس ترجع تولي موان تخوا إكس، سيتادير إيكغيك أون ديفيز هنايا موان إكس بار موان دو، دونك إلا درت موان إكس على موان دو، موان إكس على موان دو يعني موان مع الموان تبقى أن دومي، موان ويت سير موان دو ناقص تمنية مقسوم على ناقص جوج تعطي بلوس كات. عاوتاني هنا y ديالها موان 3 sur 2 موان 3 sur 2 x. Très bien. Donc هادو هما ce qu'on appelle les équations réduites. C'est une équation réduite d'une droite, c'est une équation réduite d'une droite. Donc شنو قلنا هنايا؟ soit d إلا ناخدو هادي نعطيوها مثلا هي ليكواسيون ديال دي، وهادي نعطيوها هي ليكواسيون ديال دلتا. سي ليكواسيون هادي y égale 1 demi x plus 4 c'est l'équation réduite ديال d. Y égale moins 3x, c'est l'équation réduite de delta. Les droites d et delta n'ont pas le même coefficient directeur، ما عندهمش نفس الكوفيسيون ديريكتور. شنو هو الكوفيسيون ديريكتور؟ هو داك النومبر سيكون ملتيبلي بار x. إذن هادو مختلفين. المرة اللي فاتت راه لقيناهم إيكو، وراه قلنا شنو كاين بالنسبة ل S1 في لو سيستيم S1. إذا لي droites d et delta n'ont pas le même coefficient directeur. Donc 1 demi est différente ديال moins 3 demi. 1 demi est la différence ديال moins 3 demi. Donc d et delta sont deux droites séquentes. حيت علاش؟ إلا كانوا هادو إيكو غادي يكونوا باراليل و كونفوندي، ولكن حيت هما ديفيرون يكون سون سيكونت يعني متقاطعين، مستقيمين سيكون متقاطعين. فوالا. دونك شنو قلت هنا؟ سوا اف، دونك إلا كانوا سيكونت يعني عندهم واحد لو بوين دانترسيكسيون. سوا اف دو كوردوني اكس في اف لو بوين دانترسيكسيون دو دي دلتا. انا درت هنا سوا اف، تقدر نتا دير سوا ا سوا كا، انا اف انا راه غير اقتراح. لو بوين دانترسيكسيون دو دي دلتا اون كونستروي دي اي دلتا، حيت اون ريزو غرافيكمون لا بدا خصنا نديرو لو شيما. اذا عندنا دي ايكال شنو هو ليكواسيون ريدوي ديال دي؟ هي 1 دومي اكس بلس 4 ياك. دابا هادو اللي بالاحمر هادو اقتراحات، لا بدا نعطي الاكس اون فالور ونلقى ايكغيك، ولا نعطي الايكغيك اون فالور ونلقى اكس. مثلا هادو اقتراح. دابا شنو درت انا؟ سيبوزون كو اكس ايكال زيرو. الا درت هنا اكس ايكال زيرو هادشي مشى تبقى ايكغيك ايكال 4. هي سي اكس ايكال موان دو، يعني تقدر نتا تعطي هنا موان 4 موان زائد دومي اللي بغيتي، ولا تعطي 1 ولا اللي بغيتي. انا عطيت اكس ايكال موان دو، موان دو سور دو سي موان زان، موان زان بلس 4 سي 3. دونك ايكغيك ايكال 3. لقينا 3 هنا. إذا لا دروات دي باس بار لو بوان أ. هادو عاوتاني اقتراحات، تقدر نتا دير هنا أو جي ولا شي حاجة. دونك سوا أ، دونك لا دروات دي باس بار لي دو بوان أ بي تيل كو أ عندها لي كوردوني 0 4 بحيث إكس إيكغيك موان دو 3. عاوتاني بي عندها موان دو 3. تخي بيان. هذا بالنسبة للدلتا. دونك الدلتا يل باس بار أ بي، لحقاش باش بور تراسي اون دروات il suffit de trouver deux points appartient à cette droite. الوغ باش نرسمو مستقيم يكفي باش نجد نقطتين تنتميان لهذا المستقيم. الدلتا إيكغيك موان 3 دومي إكس، هذا بالنسبة للإيكواسيون ديال الدلتا. عاوتاني نعطيو إكس إيكال زيرو، اقتراح هذا إكس إيكال زيرو، حيت زيرو فيها تعطي زيرو، دونك إيكغيك إيكال زيرو. عطينا إكس إيكال دو، دو سور دو مشى داكشي بقى موان 3 إيكغيك موان 3. دونك الباس بار، حيت هنا زيرو زيرو درت لها أو، حيت هي لو سول بوين في لو بلان حيت اللي عندها 0 0 معروفة، زعما شي حاجة اللي متفق عليها، حيت كنقولو لوروبير هو يجي المعلم هو يجي. دونك 0 0 هادي 2 موان 3 إكس ديالها 2 إيكغيك موان 3. إذا إلا رسمنا، إلا مشينا نقلبو على أ و بي، إلا بالنسبة لهنايا إلا مشينا نقلبو على أ عندها 0 4، ها هي أ عندها في لابسيس 0 عندها 4 في لوردوني. نمشيو لبي عندها موان 2 3 موان 2.
موان دو تكون في لابسوس و 3 تكون في الأردني، موان دو هنايا 3 هنا دونك بي. دونك نقدرو نرسمو هنايا كي باس بار أ بي. بالنسبة للدلتا عندها 0 و عندها 0 هي هادي، 2 موان 3 سيدير 2 في لابسوس موان 3 في الأردني، 2 هنا 2 هنايا في لابسوس و موان 3 في الأردني تكون هنا، دونك il passe par أو سي، إذن هذا هو الدلتا. دونك هادي هي لو بوان دانترسيكسيون، بوان دانترسيكسيون هاد لو بوان هادي هي لو بوان بي، شتي با لو بوان بي. تري بيان. شنو نقولو دابا في ريزومي؟ الوغ لو بوان بي دو كوردوني موان دو 3 اي لو بوان دانترسيكسيون دي دروات ولا دي دو دروات دي دلتا. رومارك اف ديال بي، دابا حنا لقينا بي ولكن في الاول شنو قلنا؟ سوا اف لو بوان دانترسيكسيون، مكناش عارفين شنو لو بوان دانترسيكسيون، ولكن وهذا دابا شنو لقينا بي، دونك داك اف راه هي بي، دونك لو بوان دانترسيكسيون هي بي. دونك لو كوبل موان دو 3 ستادير لي كوردوني ديال هاد لو بوان دانترسيكسيون اكس ديالها موان دو يكغيك على 3 هما لا سوليسيون دو سيستيم اس 2، اذا هما لا سوليسيون دو سيستيم. هنا كنقولوا باننا قلبناه على لا سوليسيون دون فاسون غرافيك ولا دون فاسون وي غرافيك ولا دون فاسون جيومتريك. تري بيان. نشوفوا ان شاء الله اس 4، نشوفوا ان شاء الله اس 4 بحال اس 3 حيت تشبه اس 2 اس 3 داكشي باش بدلتها ودرت اس 4. دونك نشوفوا ان شاء الله، نشوفوا دابا اس 4 في الفيديو الجاي ان شاء الله. ابيانتو.